خلونا بس كده قبل ما نبدأ نتكلم عن أخبارنا ويعني الأخبار اللي معانا في بقية هذه الفقرة، عايزة بس أقول أنا وكريم أكيد مبروك لنجمنا أفشة على المولود امبارح. امبارح أفشة خلف ولد جميل اسمه مالك، ناس كلها كانت بتبارك له امبارح، وبالمناسبة كمان يعني امبارح ابن أفشة اتولد وامبارح كان عيد ميلاد أكرم توفيق، فالاتنين في نفس اليوم، فكل سنة وإحنا كلنا بخير، كل سنة وأفشة يعني كده زي ما بيتقال كده يفرح بابنه جميل جدا مالك. انا شفت صور ومنزل صور كتيره جدا، وانا باركت له برده بالمناسبه يعني بعت له رساله وهو مبسوط جدا، وكل سنه برده كابتن ايمن اكرم توفيق عفوا برده بخير. ابو مالك مليون مبروك، يتربى في عزك ان شاء الله وربنا يبارك لك فيه ويفرحك بيه وتشوفه احلى عريس في الدنيا، وطبعا اكرم توفيق نجمنا الجميل كل سنه وانت طيب وعقبال مليون سنه.